أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا من لدنك علما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا. نلقاك وأنت راض عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وإلى غيرنا بفضلك لا تكلنا، ومن شرور خلقك وأنفسنا سلمنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، في كتاب الفضائل وفي فضائل الأنصار رضي الله تعالى عنهم يقول الله تعالى: والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. وعن البراء رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الأنصار لا يحبهم إلا مؤمن ولا يبغضهم إلا منافق، فمن أحبهم أحبه الله ومن أبغضهم أبغضه الله. رواه الشيخان والترمذي. وعن أنس رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: آية الإيمان حب الأنصار وآية النفاق بغض الأنصار. وعنه أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى صبيانا ونساء من الأنصار مقبلين من عرس، فقام ممتثلا فقال: اللهم أنتم من أحب الناس إلي 3 مرات. وعنه قال: جاءت امرأة من الأنصار إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فخلى بها وقال: والذي نفسي بيده إنكم لأحب الناس إلي 3 مرات. روى الشيخان هذه 3. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لو أن الأنصار سلكوا واديا أو شعبا لسلكت في وادي الأنصار، ولولا الهجرة لكنت امرأ من الأنصار. رواه البخاري والترمذي. وقيل لأنس:
أرأيت اسم الأنصار أكنتم تسمون به أم سماكم الله؟ قال بل سمانا الله عز وجل. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قالت الأنصار للنبي صلى الله عليه وسلم اقسم بيننا وبينهم النخل. قال لا. قال تكفون المؤونة وتشركون في التمر. قال المهاجرون سمعنا وأطعنا. وعن زيد بن أرقم رضي الله تعالى عنه قالت الأنصار يا رسول الله لكل نبي أتباع وإنا قد اتبعناك فادعوا الله أن يجعل اتباعنا منا فدعا به فادعوا الله أن يجعل أتباعنا منا فدعا به. قال اللهم اجعل أتباعهم منهم. روى البخاري هذه الثلاثة. وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اللهم اغفر للأنصار ولأبناء الأنصار ولأبناء أبناء الأنصار. رواه الترمذي. وكتب زيد بن أرقم تعزية لأنس فقال إني أبشرك ببشرى من الله سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول اللهم اغفر للأنصار ولذراري الأنصار ولذراري ذراريهم. ولمسلم رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم استغفر للأنصار ولذراري الأنصار ولموالي الأنصار إلى آخر هذه الأحاديث التي سنتابعها إن شاء الله، وهي كثيرة في هذا الموضوع يتواتر معناها من خلال هذه الأحاديث الصحيحة، كلها تشير إلى قوم اختصهم الله عز وجل بذكرهم في القرآن الكريم، وأطلق مديحهم على لسان نبيهم عليه الصلاة والسلام، وما كان ذلك إلا لما فعلوه ولما قاموا به ولما كان منهم من تأييد هذه الرسالة. فالله عز وجل له قوانين في رفعة الأقوام، وله سنن بينها في القرآن يدل من خلالها على ما يحب ومن يحب، ويبين بأن الطريق مفتوح لسائر الخلق، فإن الله عز وجل فتح باب محبته لخلقه، بل خلقهم وسخر لهم الأكوان تكريما لهم، وأعطاهم من نفخته ونفخ فيهم من روحه، وعلمهم من علمه، وأسبغ عليهم الكرامة بأن جعلهم خالدين أبدا، يعيشون في هذه الدنيا فترة وفي البرزخ فترة، ولكن يدخلون باب الأبدية في الجنة إن شاءوا، أو في النار إن أعرضوا، فلهم الأبدية، وعليهم أن يهتموا بهذا المعنى. فكل الخلائق ينتهي أمرها وتنتهي وظيفتها، ومن ثم يجعلها الله عز وجل زوالا بعد أن كانت عدما، فهي ابتدأت من العدم وتنتهي إلى العدم، إلا هذا المخلوق الذي أراد الله تكريمه فإنه خلق من العدم، ولكن شاء الله له الخلود الأبدي. إن دخل الجنة فهو مع الخالدين فيها أبدا، وإن دخل النار والعياذ بالله فهو مع الخالدين فيها أبدا. هذا المخلوق كرمه الله واصطفاه وأنزل إليه شرائعه وأرسل إليه أنبياءه، فمن سار في هذا الدرب فإن أعلى ما يمكن أن يناله والمحبة قبل الجنة. يعطيه الله عز وجل هذا الوسام ويصله بهذا الوصل ويقربه إليه بهذا الإكرام. أول إكرام يناله المؤمن من ربه سبحانه وتعالى أن ينال محبته، فهو يبادل العمل الصالح القائم على محبة الله بالمحبة منه،
ويقابل رضا المؤمن بإسلام ودين وشريعة يقابله بالرضا والرضوان منه. هذا هو التعامل الأول. يعقد المؤمن مع ربه مشاعر قلب ووجدان، ثم يسبغ عليه تجليات الرضا والرضوان. بعد ذلك إذا أعطاه من جنته فهي زيادات نعم، وإذا أكرمه بهذا الذي يحبه من طعام وشراب ولباس وسندس وحور فهي زيادة الإكرام. أما الإكرام الأعظم رضي الله عنه ورضوا عنه، رضي الله عنه، يحبهم ويحبونه. هذا الإكرام الأساسي. فلاحظوا هؤلاء الأنصار عندما آمنوا كيف أسبغ الله عليهم من هذا الرضا والرضوان وهذا الحب وهذا الإكرام. فقوله سبحانه وتعالى في وصفه: والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم، من قبل المهاجرين. تبوأوا الدار والإيمان. الدار هي المدينة، الأرض التي اختارها الله عز وجل لتكون أول دولة للعالم الإيماني، وينطلق منها الهدي الرباني إلى العالم جميعا رحمة وطمأنينة وسلاما وعطاء. الدار التي كانت الدولة لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ما كانت مكة، وما كانت الطائف، وما كانت بقية القبائل. كل هؤلاء حاصروا أنفسهم في قبليتهم، ورفضوا أن يأخذوا هذا الدين ليتوسع أمرهم في العالم ككل. رضي هؤلاء بالمحدود وتركوا هذا الهدي الرباني الذي يأخذ بهم لسائر الوجود، فخسروا في بداية الأمر عندما أعرضوا، وخسروا عندما رفضوا، وخسروا أكثر وأكثر عندما اعترضوا ونابذوا وعذبوا، وفتحت المدينة صدرها وذهب الصحابة إليها، وانطلق الركب الإيماني يؤسس فيها، وسمع القرآن في بيوتاتها، وبدأ تأسيس هذه الدولة من خلال آيات الله في أرضها وربعها، فصارت دارا، وقيل إنها الدار. وعندما نقول إنها الدار يعني الكاملة التامة الطيبة المطيبة، لأن الكلمة إذا أطلقت بالألف واللام دلت على كمال الشيء وتمامه، ودلت على أنه بلغ في الكمال ذرار. لذلك تسمع الكتاب، ذلك الكتاب، ما في وصف زيادة، ما قال الكتاب العظيم الكتاب الحكيم، لا. عندما تحذف نحتاج إلى إنه مثلا كتاب كريم. أما إذا وجدت وحدها فباللغة العربية يعني أنها الكمال التام. إذا قلت فلان الرجل يعني كل صفات كمالات الرجولة فيه، لا تحتاج إلى كلمة زائدة. إذا قلت القوم يعني القوم في حالة كمالهم. فإذا أردت انتقاصا فتقول قوم ظلم، تضيف ما شئت.
أما عندما تقتصر على الكلمة معرفة بأل فإنها تعني كمال الشيء. كمال الشيء. الذين تبوأوا الدار يعني احتلوا الموقع المناسب. هذا في الأمر الأول. والأمر الثاني دار أسست على الإيمان فأصحابها تبوأوا الإيمان أيضا، فكأن الإيمان صار مسكنهم وكأنه صار ملجأهم وأنه صار مبيتهم ومكان حياتهم ومكان طمأنينتهم. فوصف الله المدينة بأنها متبوأ هؤلاء المؤمنين الصادقين وهي دار الإيمان واليقين. لماذا؟ قبل الإسلام كانت الدار أوسا وخزرجا وبني فلان وبني فلان يتقاسمها جهل وتتقاسمها عصبية، والعصبية تنتج تنابذا، والتنابذ ينشئ عداوة، والعداوة تسبب اقتتالا، والاقتتال يهدم أمة، ولا يمكن أن يشكل استقرارا، فليس فيه متبوأ. أرض قلقة، الأرض التي تهتز لا تصح أن نسميها تبوأت المكان أي صار استقراري به. فالمتبوأ هو مكان الاستقرار، ولا مجال أن يكون أمر المتعصبين أو تقسيمات الأرض بين متناحرين مكانا للاستقرار، لا يمكن. وقد كانت هذه البلاد والقرى كانت مكان تنابذ وعداء وتقاتل، إذا هي أرض اضطراب، أرض تميد بأهلها، ولا يستطيع أهلها أن يعتبروها متبوأ. ما الذي جعل المدينة دار تبوء؟ قال الذي جعلها دار تبوء هو الإيمان، تبوأوا الدار والإيمان، فكان الإيمان سبب الاستقرار الذي مسح عن المدينة ما كان فيها من الوباء الحسي بدعاء النبي صلى الله عليه وسلم عندما سأل أن تحمل حماها إلى الجعفر، وطهرت من الرجس الشركي فصار أهلها أهل توحيد وإيمان، ثم مكن لأهلها من تبوئها عندما وحد أمرها بالحب والتآخي والإيمان، فلم يعد الأوسي ينظر إلى الخزرجي نظرة عداء وتميز، بل صار الإيمان يجذب هذا إلى ذاك، فأنشأ منهم لحمة شعورية واحدة كانت أعجوبة الزمان، كانت أعجوبة الزمان. لم يعد هناك أوس ولا خزرج ولا غريب ولا قريب، بل صاروا بهذا الإيمان يعيشون في دار الاستقرار بالحب والتعاون على البر والتقوى. خلاص خلعوا ثوب العصبية والقبلية وارتدوا ثوبا سماه الله في قرآنه صبغة الله، اصطبغوا بصبغة الله، ومن أحسن من الله صبغة، وسماه في قرآنه لباس التقوى، وقال ذلك خير من لباس العصبية والألوان والتفاخر بالأنساب وغير ذلك، فصار التفاخر بالتقوى، إن أكرمكم عند الله أتقاكم. وبدل الصراع قام التنافس، كانوا يصطرعون للغنائم، فبدأوا
يتنافسون على المغانم الأخرى، على الثواب والأجر. فبدل الصراع القبلي قام التنافس بالإيمان، قال وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. كان قبل الصراع غزو، أما الآن لم يعد أمر هؤلاء داحسا وغبراء. تسيل فيها 40 عاما الأشلاء والدماء، بل صار تنافسا على البر والتقوى. هيدار هي الدولة المسلمة المؤمنة. طيب، وقريش صدت، ردت، عاندت ببعض أفرادها، ولكن بعد فترة من الزمن انتفضت ثلة منها هي التي هاجرت منها. وأهل قريش لهم مكنة أخرى، فالله ذكر لهم حركة وتوسع ذهن. والقبائل المحدودة تبقى مراسمها في أرضها. إذا إنسان عايش في منطقة معزولة لا يلتقي فيها إلا مع أفراد القبيلة، عندئذ تحدد مفاهيم هؤلاء بمقدار ما ينتجون من معارف وغير ذلك. يقتصرون على ثقافة محدودة بهم. هكذا شأن العوالم الصغرى والقرى النائية التي ليس لها حركة. قريش ميزت بحركة ذكرها رب العزة في القرآن: لإيلاف قريش إيلاف، يعني عم يمجد حركة، بل ويذكر هذه النعمة ويقول اذكروا هذا فأنتم رفعتم وتمدحون لإيلافكم. شو يعني لإيلافكم؟ لأنكم ألفتم هذه الحركة، خرجتم من قبيلتكم، خرجتم من إيه؟ من دائرة القبلية، وذهبتم إلى ديار الشام كحضارة وإلى اليمن كحضارة. والذين يتحركون يسافرون معلوم بأن لهم شأن غير الذين يقبعون في أرضهم، تتغير أفكارهم، يرون العالم، يختلطون. هذه حركة كانت قبل الإسلام. أهل المدينة جاءهم الإيمان فربط فيما بينهم، وكانوا مجاورين لأهل الكتاب، فكانت نظرتهم نحو أهل الكتاب يسمعون الأنباء والأخبار سماعا وليس حركة. بينما أهل قريش ماذا يفعلون؟ في عندهم الحركة هي التي مجدها القرآن. فلاحظوا، هاجر هؤلاء المتحركون أهل الحركة والتجارة والخلطة مع أهل الشام واليمن، خلطة مع أهل الشام واليمن، تحركوا مهاجرين إلى أهل التمكن الإيماني والاستقرار في دار لم يخرجوا منها ولم يتشتتوا، ولديهم سماعيات لأهل الكتاب، بيسمعوا بعض أهل الكتاب. إذن هاتان الخصلتان أو هذان الفريقان شكلا عقدا رائعا من اختياره سبحانه وتعالى، لم يكن موجودا في كل قبائل العرب، لم يكن موجودا في كل قبائل العرب. استقرار وتمكن، والذين تبوأوا الدار والإيمان. الآن التقوا مع مين؟ مع الذين لهم رحلتي الشتاء والصيف، والحبل الذي واشج بينهما أو بين هؤلاء جميعا شو؟ يحبون. شو بدك أحسن من هيك؟ شو بدك أحسن من هيك؟ تنشأ أرض ممكنة لها صلة بأهل الكتاب، مسحت قبليتها وعصبيتها واحتلت المكان المستقر، فسبحان من اختار المدينة. وقوم هاجروا عندهم اطلاع وتجربة،
فلما اجتمعا أعلن النبي صلى الله عليه وسلم خبرا عجيبا، قال: الأئمة من قريش. الرئاسة وين بدها تكون؟ في قريش، لأنها مقبولة داخليا بوجود الحرم، ولأنها واسعة الذهن أكثر بفعل إيش؟ الحركة إلى الشام واليمن. اللي عنده اطلاع يكون عنده سياسة أوسع. لذلك عندما قامت الدولة في المدينة لكم حق، أرض ممكنة مفهومة فيها نوع من أنواع التوازن الداخلي الرائع. أي ما كانت في مكة، كان في تنازعات، وكان في لسه رؤوس تريد أن تأخذ مواقعها، صح؟ موجود أبو جهل، موجود أبو لهب، موجود الوليد بن المغيرة، كلهم يحبون أن تكون القضية بين أيديهم، فهم يتنازعون، إلى أن تعلموا بأن آخر من نازع هذه القضية مين؟ سيدنا أبو سفيان. يعني لسه ما استقر موضوع التملك، بس كلهم عندهم إيه؟ خبرة سياسية. اجتمعت أرض الدولة واجتمعت الرئاسة، فلمن تكون الرئاسة؟ فلما اجتمعوا في سقيفة بني ساعدة جاء سيدنا سعد وقال: نحن ونحن ونحن. فدخل سيدنا أبو بكر وعمر قال: لا، أنتم الوزراء ونحن إيه؟ الأمراء، بالنص. مد يدك، فبايعوا أبا بكر. إذن الأئمة من قريش لا لكونهم من قريش بالذات مكانا، ولكن لما في قريش من إيه؟ من ميزة حركة. يعني هلا مثلا لو أخذنا هذا الحديث وأردنا أن نقيم أئمة نقول من قريش، يعني بيقول هيك، بيقول أخذ القضية بحجم النص لفظا، وما درس قضية التعليل ليكون مقياسه في العلة ليست القبيلة نسبا، ولكن القبيلة إيش؟ حركة. فيقيس على المتحركين ويصبح ينتقي أهل الحركة، لأن هذا هو ما ينبغي أن يلاحظ إذا ما تعددت العلل. تأخذ العلة المناسبة، العلة المناسبة عند علماء الأصول. فلذلك وجدنا بأن الأمر أمسك أهل الخبرة أكثر، وكانت الدولة بأرض مستقرة أكثر. فعندما تسمعون هنا والذين تبوأوا الدار والإيمان، يجب أن نلاحظ إيه؟ أنه متبوأ دولة وليس متبوأ قبيلة. متبوأوا أرضهم لأرضهم، وما تبوأوا بلادهم من أجل بلادهم. مسحوا قضية البلد والقومية والداحسية والغبراء والأوسية والخزرج، كلها مسحت بإيه؟ بالإيمان. تبوأوا الدار وتبوأوا الإيمان، فأعطوا الدار جمالها. ما هو جمال دارنا الإسلامية؟ أنها لا تمثل جنسا، ولا تمثل قوما، ولا تمثل عنصرية. دولتنا تمثل إيمانا، والإيمان عالمي، وهو رحمة وليس استعمارا أو طغيانا، وإنما هو إيه؟ رحمة. فظهرت دولتنا الأولى بهذا المظهر، أنها دولة موحدة بمبادئ الإيمان لا بعناصر القومية. وجاء من يسوسها بخبرته وليس بقبليته. لم يقم بسياسة هذه الدولة قرشي ليسوقها نحو مكة، لا، وإنما ربط ما بينه وما بين هؤلاء رباط العقيدة والإيمان. فالمهاجرون فهموا القضية أنها إيمانيات وليست قبليات، وأولئك فهموا بأن الأرض هي أرض للإيمان وليس للقبليات.
لذلك عندما دخل العنصر اليهودي من أجل أن يفسد، إنما أراد أن يمس هذه القضية، قضية جديدة، قضية جديدة، لأن ابن أبي أو أبي بن أبي سلول أم سلول هذا الرجل كان متوجا ليصبح ملكا. عندما تأتي رسالة من الله جديدة ظنوا بأنها ستأتي منه. لاحظوا، إذن هم ينظرون إلى رسالة السماء أنها ستأتي إليهم كقوم مو كمؤمنين، وأنهم سيتخذونها سبيلا لقتال العرب. يعني مهيئين أنفسهم بأن الرسالة أولا تعطي وساما خاصا بهم، ثانيا تستخدم للقتال. لاحظوا الترجمة الصحيحة الموجودة بالسيرة لفكرة الدولة التي كانت عندهم. دولة ايش؟ دولة قومية. والشيء الثاني دولة قتل، نقاتلكم أثر. فلما جاءت إلى قوم مسحوا قوميتهم ليتجلى إيمانهم، ورأسوا من فهم الأمر دينا ولم يفهموا قبلية، اغتاظوا. لو كانوا يريدون رسالة إيمان لأحبوا من هاجر إليهم أو من هاجروا إليهم، يحبون، لأن الرابط إيماني. أما عندما يصبح الرابط قوم وجاءت رسالة عند قوم آخرين صار الأمر حسدا ولم يكن رباط حب، فكفروا. هؤلاء اغتاظوا عندما رأوا دولة الإيمان وليست دولة الأقوام. فماذا فعلوا؟ أرادوا أن يعيدوا هؤلاء في الدار الإيمانية إلى ما كانوا عليه وإنت في الجاهلية. أرادوا أن يعيدوها إلى الجاهلية. فجاء يهودي إلى مجالس الأنصار في إحدى بساتين نخلها، عم يشربوا الشاي، عم نعرف أخضر ولا أحمر، وهم مسرون بهذا الأنس وبهذا الاصطفاء. جاء اليهودي وقال: أسمعونا من شعركم القديم. شوفوا الخطة. فقال أحد الأنصار: كنا وكنا وقومنا وقومنا. صار يذكر فضائل مين؟ الأوس. فإذا بالخزرج ينظرون فيجدون هذا الرجل يمجد أوسا. فقال: ولقد قلنا لكم في تلكم الأيام كذا وكذا. وبدأوا يتساجلون في خصوماتهم السابقة وتفاخراتهم على بعضهم حتى غضبوا. والذي يؤجج هذه المنافسة والصراع الداخلي القوم مين؟ اليهود. شو بدهم بقضية الإيمان؟ فنؤجج القوميات ونؤجج الطائفيات ونؤجج الألوان. خير لنا من هذا الإيمان الذي وحد الجميع وصبغه بصبغة الأنوار. فغضب وأجج اليهودي الأمر: نعم أنتم قلتم كذا وأنتم رددتم كذا. فقالوا: هيا إلى السلاح. شوفوا العنصرية، تفاخر ثم تنابذ ثم عداء ثم اقتتال، دائما هكذا. هيا إلى السلاح. وصل الخبر إلى النبي صلى الله عليه وسلم فجاء مسرعا وقال: وأنا بينكم. فخجلوا، استحيوا، انكمشوا، رجعوا إلى عقلهم، فاق رشدهم، تابوا، أنابوا، وأشاروا إلى الخصم اللدود. من هو؟ ذلك اليهودي الموجود حتى اليوم. وأنتم كنتم تعلمون بأن أقصانا الذي ينتهى اليوم من كان يغار عليه في الأيام السالفات، في أيام الخمسينيات. من الذي كان يغار عليه؟ المسلمون في العالم.
كان قضية المسلمين، وكان يعقد له المؤتمر الإسلامي العالمي في داخل القدس، فنقلوه إلى قضية الشرق الأوسط، إلى الجامعة العربية، الجامعة، مع احترام نضرب تحية، شوفوا أنا ضربت تحية، ما زمنت ولا قدحت، وليس من شأننا أن نزم وليس من شأننا نقدح، نصف الواقع. نقل إلى قضية الجامعة فاحترمنا أننا على الأقل مجتمعون، ثم قالوا لا، يجب أن ينقل إلى دول الجوار بس، ثم إلى دول الصمود والتصدي بس، والباقي ماله لا صمود ولا تصدي، ثم إلى منظمة التحرير وهي الممثل الوحيد، ما في غيرها، الممثل الوحيد، ثم من المنظمة إلى شخص واحد كده لا موجودين. لكن عندما نتبوأ الدار والإيمان كقضية ونرتبط مع الآخرين بالحب، ينشأ لنا دولتنا هذه أرض إيمانية لا لون لها، خرج منها أناس يحملون راية التوحيد، خاطبوا فارس والروم لا بالدعوة إلى القومية العربية التي خرجوا من الجزيرة وهم أبناؤها، ما ذهبوا إلى أندونيسيا لكي يحلوا ثقافة قومهم، بل أهدوا وحي ربهم، ثم عادوا وكانوا بنعمة الله إخوانا. عندما ذهبوا إلى الهند ما قلبوها إلى قومياتهم، ولكن قالوا لكم لونكم ولكم لغتكم، نريد منكم أن تحيوا قيم السماء في أرضكم ودياركم، ولتبقى ثقافاتكم لكم، ولتبقى يدكم يمنى وثيابكم سترا، وطهركم من الماء الطهور النازل من السماء، وصلاتكم توحيد لله. جعل الله لكم الكعبة قياما ليقوم من خلالها شأنكم وشأن وحدتكم. هذه نحن أمتنا، أمة واحدة. ثم قال وأنا ربكم فاعبدون. لا تسجدوا لزعماء عشيرة ولا لقبيلة. إن أعظم خليفة يستخلف على هذا الدين يقول قولة ما قالها سلطان ولا حاكم في العالم حتى اليوم: إنما وليت عليكم، لم أختصر سلطة، وليت عليكم ولست بخيركم، فإن وجدتموني على خير فأعينوني، وإن وجدتموني على غير ذلك فقومي. هذه ما قيلت إلا عند أرباب الإيمان والتقوى. صاحب الإيمان يقولها لأنه لا يجد في نفسه سلطة، بل يجد من نفسه خدمة، ولا يجدها علوا ولا استكبارا، لكن يجدها خدمة وانتصارا. تهامست الجوانب عندما استلم أبو بكر الصديق الخلافة. هل سيأتي أبو بكر كعادته ليحلب لنا الشياء ونحن ليس لنا من ينعانا، وقد كان يستوصي بلا خيرا، فبعد أن صار خليفة هل سيأتي؟ فسمع التهامس عند الفجر، قال ما بكنا؟ قلنا إننا كنا نتساءل هل بعد الخلافة ستأتي أم انقطع خيرك عنا بهذه الخلافة التي ستشغلك عن ذلك؟ قال بذلك القلب: لا بارك الله لخليفة المسلمين في خلافة تمنعه من عمل خير كان يقوم به. نحن خرجنا إلى العالم متبرئين من عصبيتنا، من قوميتنا، من كل ألواننا، وجئنا بهذه القضية نتبوأ دارا بالإيمان لا بالاغتصاب، بالحب. ويأتي لنا المهاجرون والقبائل من هنا ومن هناك لنتعارف، ثم بعد التعارف لنتحابب، ثم بعد الحب
لنتعاون على البر والتقوى لا على الإثم والعدوان. الأنصار بهذه الآية أخذوا شهادة السبق بأن أرضهم كانت هي الأرض الأولى لقيام دولة الإسلام على أساس الإيمان. فإذا أردتم أن تعرفوا من أين نشأة أمتكم فمن هنا. من هم رجالكم؟ هؤلاء. كيف فعلوا؟ استقبلوا المهاجرين يحبونهم، ثم لا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم، ولكن قابلوا أهل عفة وإباء دلونا على الأسواق. بارك الله لكم. قالوا خذوا نصف نخلنا. قالوا لا. قالوا إذا اعملوا ونشترك بالثمار معا. قالوا نعم. بالعمل لا باختلاص الفرص لحظوظ الدنيا، بل ببذل النفس والعزم لقيام أمة فاعلة من خلال رجال تبوأوا بيوتهم على أساس الإيمان. نسأل الله أن يجعلنا وإياكم من بيوتات الإيمان نتبوأ العهد ونتبوأ الموثق ونقوم بما أمر الله من إخلاص السريرة لله، إنه على ما يشاء قدير، والحمد لله رب العالمين.